السلام عليكم، أزول الفلاون، كي راكم دايرين يا ولاد الجزائر؟ ورانا هنا وين؟ رانا في ال train، رانا نستناو. هذا ما باش يقلع ولا كذا؟ كان normalement يقلع 11 ونص، راهي 12 مازال الوحدة déjà. 12 ونص normal. 12 ونص يقلع، الوحدة ونص مازال ما قلعش. ما باش كاع يقلع. الوحدة ونص، ساعة مازال ما قلعش. normal عادي. عادي normal، كيف عادي؟ normal ولا ماشي normal؟ زير ديما retard يا خو، حتى في terrain retard. معليش، رانا صابرين. يا 62 رانا صابرين. يا كذا ولا لا؟ خويا ياسين، حنا نضربوا بها المثل، نقولوا الا فاتك train نصيبو عشا train ما با ماشي. شفت ولا لا؟ خويا ياسين، وبيشفع عليك خويا. وصرا لك واش؟ وصرا لك؟ يعني blessé. blessé وحنا في ال train ولا وين؟ لا، في العسكر. في العسكر؟ على راك جندي؟ جندي. الله يبارك خويا، الله يبارك. هو هذه جديدة ولا قديمة هذه؟ عندي 2017. 2017 ها؟ هو صرا لك؟ قريبه. تبليسيت. بليسيت؟ شكون اللي بليساك؟ ارهاب. ارهاب ها؟ اي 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 اي، وين صرات هذه الضربة هذه؟ 2017. وين صرات؟ وين صرات l'affaire هذه؟ في بومرداس. انت ساكن في بومرداس؟ نسكن في شلف. في شلف ها؟ الله يبارك. وحكينا واش صرات هذه الضربة هذه مع الارهاب. كنا خدامين. شحال كنتوا شحال؟ 15. 15 ها؟ هذه واش صرات في النهار ولا في الليل؟ في الليل. في الليل، واش من ساعة؟ وحدة تاع الليل ها؟ donc كنتوا خدامين، كنتوا mission ولا كيفاه؟ في bio. صح؟ في غابة كنتوا؟ واو. ومن بعد جو انتم كنتوا عارفين باللي كان الارهاب ولا مفاجأة؟ مفاجأة. وكانوا موتى ولا ما كاش؟ بليسين. في هذو 15 اللي كنتوا شحال بليسين؟ انت يا بركة؟ اي يا زهرك. واش صرا لك exactement؟ واش صرا لك؟ بليسيت انا quatre balles. شحال عندك؟ quatre balles. quatre balles. معليش نشوفوه معليش. واحد راه دخان. اي اي. راح نتكيفوا هما قبضنا. الله لا كارثة. سعر retard رشيد. quatre balles. quatre balles. راكم تشوفوا ولاد الجزائر ولا لا؟ الله بيشفع عليك. donc قريب مثلا. فوق القلب هذيك، القلب exact. شهر في الكوما. شهر في الكوما. 6 شهور في عين نعجة. و6 شهور في عين نعجة. ربي ما باشر خسارة برك. الحمد لله. ومن بعد ضربة تاع يدك كيفاه؟ من بعد شو هذا ذراعي ما يخدمش. يعني من الضربة تاع 2017 يعني يدك ما كانش. هذو قطعوا لي هنايا الحساب. صافي قطع لك العرق اللي يخدم به صباحتي. واش الاسبوع؟ وين هو الاسبوع اللي ما يمشيش؟ هذو كامل صافي كامل ما يمشيش. وتهلاو فيك شوية ولا لا؟ يديك تحس بها دوكا كون يقرصك واحد ولا يحس بها تحس بها صافي ماتت دوكا. وفي هذو 15 كاع جايين كاع من الجزائر؟ l'équipe اللي كانت معاك، l'équipe تاع 15 اللي كانت معاك مين جايين؟ من بومرداس، من الجزائر، من سكيكدا، مين؟ وين يسكنوا؟ وين يسكنوا؟ كل واحد وين يسكن. مشلف شحال مشلف؟ اكثر كل بلا بريبار كامل. شحال؟ هذا كنتوا 15، شحال كانوا مشلف؟ 8 مشلف. يعني 15 8 مشلف. والاخرين من جاي؟ تيسمشيلت وا؟ باتنا؟ عين دفلة؟ عين مران. اها. وما زلت en contact معاهم ولا لا؟ ما زلت en contact معاهم ها؟ والعسكر عاونكم ولا لا؟ تهلاو فيكم؟ تهلاو فيا، انا راه عندي في قسمي راني. يعني ما كاش طبال اللي تهلاو فيكم bien comme il faut. ماشي دوك انا راني. مرة ندير عملية، كل مرة ندير عملية. صافي ماكش تحوس على الدراهم، تحوس يديك في ريقل. نبرة برك. وما قدروش يعني يسلوك الخارج بعد كيبان لك يداوك ضربه واحدة؟ بصح normalement فين ما d'histoire يداوك، مش d'histoire تونس normalement يداوك. لا هما يديروا لي عملية، مرة يديروا لي عملية زعما ما تعرفش، زعما يديروا لي عملية ولا بصح دايما. صافي قصدي كنت كي تروح ما d'histoire يطلعوا بيك تمتم. مابقاش يجيو بيك كذا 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 كذا. خاطش انا في الجزائر تاعي بقى يبعث فيك طبيب ولا طبيب. خلاص دراهم وين تروح تخلص خلص خلص خلص. يعني عندك عامين راك تسوفري. اي اي اي. difficile بدلوا لك ولا لا لا؟ منحة. شو نحوس نبرة برك. منحة شحال تاعها هذه؟ ها؟ عطاولكش دراهم. راهم ما يعاودوش voilà، رانا باغيين شوف كاش يعني باش الشعب الجزائري يفهم واش راه صار. العسكر les militaires اللي راهم يبحثوا ولادهم. انت كنت مقاجي ولا لا؟ واش من عام مقاجيت؟ من 2012، من 2012 وانت مقاجي. شحال 4 سنين 10 سنين 15 سنة شحال؟ 5 سنين. وزدتها ولا كيفاه؟ ايه خدمت 5 سنين من 2012 حتى 2017. صافي زوج contrat. كي تبليسيت؟ contrat صافي خدم contrat deuxième تبليسا العام تاعها. donc درت contrat تاع 4 سنين قبل. donc 2012 2016 ومن بعد زدت 4 سنين. زدت 4 عام. وصرات ضربه تاع 2017. contrat deuxième. ها راشد هذا راه يسقسي عليك، ها راشد. ودوكا est-ce que راهم يعاونوا فيك؟ ça va شوية. شحال شحال par exemple؟ شحال راهم يعطوا لك في الشهر؟ 4 ملايين. وهذه ça va هذه؟ 4 ملايين وما يديروش لك، انا وحدي ما تكفينيش والله ما تكفيني. راك مبليسي 4 balles 4 ملايين في الشهر. مليون وربع. كتصرف على دارك واش كتصرف على دارك؟ شحال فيهم الدار؟ شحال هما في الدار؟ على الاقل يعطوك 10. 8 في الدار، 8 في الدار، 8 في الدار هو يصرف عليهم. اسمح لي، يعني العسكر الجزائري يعطيك 4 ملايين برك في الشهر. شحال عندك l'invalide؟ شحال؟ l'invalide 60%. طيح plus de 14 مليون 400 مليون مليون 400. ياك شحال؟ خلص 27. l'invalide شحال؟ عندك 4 ملايين و100 وانت عندك 4 balles. C'est grave، كارثة كارثة. 4 balles blessé كاع 4 ملايين. كارثة 4 ملايين و200. ما نكذبش عليك وحدي ما بالوك. شوف انا كان عندي 6 خاوتي وبيهم ما كنتش راح فيهم على باليش. يعني واحد يروح يجاجي ويموت يعطوا له 4 ملايين. C'est grave هذه كارثة. ان شاء الله البلاد ديريك. ان شاء الله. يا جماعة الخير، هذا كاش روحو العسكر قريب مات 4 balles هنايا والجيش يعطوا له 4 ملايين و100. كارثة. شكون يروح يجاجي لو كان يعطوا له 4 ملايين برك وهو يموت؟ Catastrophe ولا لا؟ كارثة. دراعه ميت. كارثة. دور الرشيد شوية. دوكا تدخل لاباس بيك، شوف كيفاش رجع. واش رايك راك تشوف باللي واحد يجاجي قريب مات 4 balles ويعطوا له 4 ملايين و100 برك؟ قليله قليله. حياته بردات راه ضاع. قليله قليله بزاف. Est-ce que نتايا تكفيك 4 ملايين و200 ماكش مبليسي كاع براسك وحدك. Est-ce que تكفيك 4 ملايين و200. les jeunes ما تكفيش 4 ملايين. واحد براسو ما تكفيش 4 ملايين براسو. ما عليناش براسو نتايا عندك شوف معليش تكفيك نتايا باش تشري حواله، تشري تاكل، الدور، تحوس، بصح تكفيك. بتشري طوموبيل.